او زالينا التليفون برك الصباح وانا نعيط. تزيد تهدر إيه 47 appels يعني هاشم بالك طيحت لي ال batterie. مين جاك تليفون هذا؟ سراق هذا. اي شريتوها برك انا من العيطات هذو. ايه شريه. ايه درنا اهداف تاع راه اللي يدير. اي ما فيهش الانترنت. مبغل هذا وين يروح يكلحوه الطفل هذا. كون شريت واحد فيه الانترنت. déjà وين شريتو البارح تا يا اخي البارح حتى لساعتين تاع الصباح انا مع بعض. اي شريتو على 3 تاع الصباح. ايه شراه من الجامع. ايه سريق هذا. إيه البارح جبتها ل6 تاع الصباح وانا ساهر في ال live. حقا وشني قصة ال live هذا اللي يجي يقول لي اني بيت ساهر عنده؟ وين حال وين؟ ما راسي الخميس يا بصح. اي ال live في التليفون. يا حسري ما نقدرش نفهمك الخميسي، هات لي نفليكسي دوك نفهمك. يمشي قالوا نعطيه فليكسي محسوب بويك انا. هذه سموها نشعة. يمشي انا ما عندي ما ندير بها ولا غير على جالك. انا ثاني ما عندي ما ندير بها. معليش انا حبيت نعرف شكون اللي سقسيتني عليك البارح برك. ايه شكون راه يسقسي لي انا؟ شني سقسيتك عليا وحده؟ شكون؟ اي وحده البارح في ال live. اي هبلتني وراه الخميسي وراه الخميسي. خلينا منها شومبا خلنا خير بالك انا خاطيني بنات الناس انا والله صح. انا نقول لك هبلتني يا انا جيت نهدر معاها قد وهي خلصت الانترنت. يا هاسرة ليه تخلي في جدها تخلص لك شومبا ليه؟ اي دوك نفليكسي ونشوفها واش تحتاج. خلينا منها خلنا منها. خلي بالك انا زوج حوايج ما نامنهمش، الشومبا والشامبو بيه. صح خلينا منها. 1 hour later. الشومبا خلينا منها خلنا منها. شكون؟ هذه اللي سقسيتها ليا في هذو شي يقولوا له هذا، خلنا منها. خلينا منها. ايه خلينا منها عشك. ايه والله صح واش قلت لك؟ ايه من بعد كي نفليكسي وندير ال live ونفهم واش يتحوس. ايه اسمع يا عندي 200,000 روح عند الصامت هذاك انا ما نهدرش معاه. واش راح تجيب؟ جيب لنا 5 باكيطات وقرع كازوز تاعي طرتين والخبز خيرو تاعو ما يعطيولكش يابس كي وجهو. وفليكسي لي في ال numéro تاعي 10,000 في النجمة. وفليكسي لي كتاف يعني دير ال live ولا واش حبيت، وجيب لنا 2 شكاير زرع وقرعه. الهضرة ونزيد نجيب قهوة وقرعه سطاره. روح برك نسر هذا. واش لقيتو مسكر؟ هو حال شني ياك تشوف الخميسي راحت البركة مرة 200,000 ولات ما تقضي والو. ايه ما قلبي كيفاه ما تقضي والو؟ اي فليكسيت بها برك خلاص قال لي زيدني 2000. عليك قداه فليكسيت؟ 200,000 برك. راك تضحك يا اخي. اي مانيش نضحك الخميسيه. اي 200,000 هذه فيها 50 جيجا انترنت. فليكسيت 200,000. 200. كي قلت له زيدني 5 باكيطات وقرعه كازوز قال لي خلاصو سواردك. هاك تشوف راحت البركة الخميسي. اي روح اقلبها له شومبا روح. اي كيفاش نقلبها له هذا ماكتيفيا يا اخي تالي قلت لي والله. اي قلت لك فليكسي 10,000 ماشي 200,000. يا خا 200,000 كامل كاين اللي فليكسي 200,000. 200,000 تاعك دوك ندير 5 دقائق live نجيبها لك. وش بيك هذا؟ يا ما عندي ما ندير بها دوك غير رجعها لي. 200,000 باه تسقسي ليا وحده. 200,000 كون راني خطبتها مبغل هذي. هيا كبسوا. السلام عليكم ان شاء الله تكونوا بخير. ها معكم الشومبا وها الخميسيه. يا روح جيب لنا 200,000 شومبا. اسكت الخميسيه ما يسمعوا فيك. شكون؟ اي خي راني مداير live وش بيك هذا؟ ايه روح جيب 200,000 روح. اي دوك نافيكيها لك من ال live اسكت علينا برك طلاب هذا. يا خاوتنا كبسوا. Much later. شومبا خلينا منها. اي نعطيها لك وش بيك هذا؟ يعني اش نهضر على 200,000؟ 200,000 تعطيها لي نهضر لك على ذي اللي سقسيتك عليا. خلينا منها. هيا صح خلينا منها. مالا هكذا. يعطيوك الورد، والورد هذا تروح تدي تبيعو باه تجيب لي 200,000. اي وش بيك قالو 200,000؟ اي صوارد كبار. يا ما نحوش على صوارد كبار، نحوس على 200,000. ايه ما نعرف وش بيه ال live هذا، ما حبش يطلع طول. هيا كبسوا كبسوا. ايه هاو الطفل تاعكم، عيطلو عيطلو، هو يفهم لهم شوية. شي وش بيه ال live تاعي انا؟ اسمع تا روار يا الخميسي وين رحت؟ الشيخ ويستنى في الخبز. يا شومباك تسمع، غير زرب جيب لي 200,000 ما تهبنيش. ايه درك نجيبها لك. اسمع تا شوف لنا ال live هذا وش بيه هذا، ايه ما حبش يطلع، ايه ما يحبوش رجاله. ها تشوف هاك ها جاكم الساموراي زنا خاوتي، يا كبسوا كبسوا. هذا موش live شومبا، هذا فيديو. قول والله. طا طا طني طا طا طني. شومبا شومبا ما يسمعش. ما راسي علاه الحاج الخميسي علاه. يشفى في عام 2024 كي قلت لي شي واش سقسيت عليك ولا. خلينا منها خلينا منها. ايه اكتشفاه 2024 والله ما يا حسرة. خلينا منها خلينا منها. يا صح.